السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوتي، أسألكم سؤالا ديني وكل من يعرف يفتيني فيه. أنا شاب أشتغل في مقهى وأشتغل تحت كفيل. أنا في دولة ومن غير دولة، وأشتغل تحت كفيل وأشتغل في مقهى شيشة. آه، أريد حدا يفتيني، أما أنا لا أشيش ولا آكل شيئا منه، بس كفيلي شغلني في المقهى، وأريد حدا يفتيني فيه هل حلال أو حرام. وما عندي شغل غيره، ولو طلبت شغل غيره يخرج لي أو يسفرني، فالمهم حدا يفتيني في الشيء.